بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوفوا فيها لا مونوتوني دون سويت. دونك شنو هي لا مونوتوني دون سويت؟ هي رتبه داله، رتبه مستليه. دونك هنا غادي نشوفوا ان لي سويت حتى هما عندهم الرتبه، يعني ممكن تكون عندنا واحد لا سويت كرواسونت يعني تزايديه، ممكن تكون عندنا هاد لا سويت دي كرواسونت، وممكن تكون عندنا لا سويت هادي سي اون سويت كونستونت. حنا غادي نشوفوا دابا واحد لا بروبريتي ديال كيفاش كنتعرفوا على اون سويت كرواسونت، اون سويت ديكرواسونت، اون سويت كونستونت يعني متتاليه ثابته. اذا نبداو على بركه الله. اذا soit n tel que n appartient à i, donc une suite numérique telle que donc هاد i هذا سي ان انترفال كاين دونك ضمن لونسومبل n، يعني i هو مجال من n. دونك نعطيو نقولوا دونك un est croissante يعني تزايديه et croissante. Ça veut dire quoi? Ça veut dire pour Tn appartient à I, donc on a بأن I ضمن n، فإن H فإن UN plus 1 supérieur ou égal UN. très bien. اش كتعني هذه الكتابه؟ تتعني بانه من اجل ان ينتمي الى اي، دونك اي ان ينتمي دونك pour tout n appartient à i يعني جميع الاعداد التي تنتمي الى i، دونك اللي هي n قلنا سي ان نومبر اونتيي ناتورال. دونك فان شنو هي un بلس 1؟ هي الحد اللي كيجي من وراء un، يعني الحد اللي تابع un تيكون كبر من الحد اللي قبل منه اللي هو un. مزيان. دونك هنا غادي نقولوا دونك هادي عندنا كرواسونت، دونك هنا غادي نديرو UN est strictement croissante يعني اش؟ يعني تزايدية قطعا، يعني strictement croissante. دونك équivalent à quoi؟ يعني يكافئ ماذا؟ pour tout n يعني من أجل n ينتمي إلى i، كل n ينتمي إلى i، فإن un plus 1 غتكون supérieur strictement supérieur à un. اشنو عندنا هنا؟ إلا عندنا أو تساوي تنقولو croissante، إلا عندنا أكبر قطعا تنقولو strictement croissante يعني تزايدية قطعا. très bien. دونك غنمشيو نشوفو دابا، نشوفو لا كان عندنا un décroissante. دونك غنقولو un est décroissante équivalent à quoi؟ دونك نفس الشيء، دونك غنقولو نكتبو هنايا دونك équivalent à quoi؟ دونك pour tout n appartient à i، فإن h فإن un plus 1 كي كتكون صغر من أو تساوي un. دونك إلا بغات تكون ديكرواسونت يعني تناقصية خاصها تكون h من أجل أن ينتمي إلى i، خاص تكون هاد un plus 1 صغر من un، يعني الحد الموالي صغر من الحد الذي قبله. دونك نمشيو دابا نشوفو un إلا كان strictement décroissante. دونك تنقولو بأن un est strictement décroissante. Ça veut dire quoi? Ça veut dire بأنه pour tout n appartient à i، دونك اش غادي يكون عندنا هنايا؟ غادي يكون عندنا اصغر قطعا يعني strictement دونك un plus 1
inférieur, strictement inférieur à UN. Très bien. Donc, d'abord, je la suite croissante, ou je la suite strictement croissante, je une suite décroissante, ou je une suite strictement décroissante. Donc, on dit que je vais بيناتهم. Donc, باش نعزلو بيناتهم مزيان. Très bien. Donc, UN est décroissante, il est تناقصية. إلا كان عندنا H, إلا كان عندنا UN plus 1 inférieur ou égal UN. إلا بغات تكون عندنا strictement décroissante, خاص يكون عندنا UN plus 1 strictement inférieur à UN. Très bien. دابا اش غادي نديرو دروك؟ غادي نمشيو نبينو نشوفو امتى كتكون. دونك هنا عندنا UN est constante. Ça veut dire quoi? سمحوا لي تنكتب السما لأن ما عنديش ليسباس، غادي نكتب هنايا. دونك غادي نقول équivalent à quoi? Équivalent pour tout n appartient à i. اش تيكون عندنا في هذه الحالة؟ تيكون عندنا un plus 1 تيساوي un. دونك هذه هي لا بروبريتي ديال لا مونوتوني دون سويت. إذا كي خصنا نحفظوا دونك هاد لا بروبريتي. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل كيفاش كنبينوا كيفاش كنديروا الدراسه ديال الرتبه ديال واحد المتتاليه، يعني كيفاش نديروا لا مونوتوني ديال سويت. دونك نعطيكم واحد ليكزامبل على شكل تمرين باش نفهموا هاد الهضره اللي كتبنا كامله. دونك نعطيو اكزامبل. دونك نقولوا soit UN tel que n appartient à n une suite définie par, donc on attire la suite. Donc il y a UN تتساوي moins n sur n plus 2. Très bien. Donc شنو هي لا كيستيون اللي غادي نطرحو؟ غادي نقولوا étudier la monotonie de la suite UN. يعني أدرس رتبة المتتالية UN. شوفوا معايا مزيان. إلا بغينا ندرسوا الرتبة ديال واحد المتتالية اش كنديروا؟ دائما تنحسبوا لا ديفيرونس ديالاش ديال UN plus 1 moins UN. إلا لقينا أكبر من الصفر فإن لا سويت كنقولوا كرواسونت يعني تزايدية. لقينا أصغر من الصفر فإن لا سويت تناقصية. لقينا تساوي الصفر فإن ديك لا سويت سيت اون سويت كونستونت يعني متتالية ثابتة. إذا دابا دائما إلا طرح عليكم هذا السؤال ديال إتي ديال لا مونطوني اش غنديرو؟ غادي نمشيو نحسبوا UN plus 1 moins UN tout simplement ونشوفوا الإشارة ديال داك لا ديفيرونس. دونك نمشيو ندرسو دابا لا مونوتوني. دائما الا بغيتو تدرسوا لا مونوتوني ديال سويت اش كديروا؟ كتحسبوا UN plus 1 moins UN. هذا هو اللي غادي ندرسو. غندرسو لا ديفيرونس. الا لقينا اكبر من الصفر فإن المتتالية راه تزايدية. لقينا أصغر من الصفر فإن المتتالية تناقصية. لقينا تساوي الصفر فإن المتتالية ثابتة. إذا نحسبوا. إذا UN plus 1 هي غادي نعوضوا هاد n n plus 1 وهذه n plus 1 وهذه n plus 1. نعوضوا دابا UN plus 1 هي اش؟ كنا غادي نعوضوا هنا ب n plus 1. دونك n plus 1. ردوا البال هنايا غنديروا لي بارونتيز. علاش؟ لان عندنا هنايا العدد مسبوق باشاره سالبه. دونك ضروري نديروا لي بارونتيز. علاش؟ فاش نبغيو نحيدوا لي بارونتيز غتغير اشاره ما بداخل الاقواس. دونك سيور
دونك هذه غادي نعوضوها ب ان بلس 1 بلس 1 بلس 2. مزيان. دونك عوضنا هادي ب ان بلس 1. دابا غادي نديرو ناقص موان ونديرو اي ان. شنو هي اي ان؟ هي موان ان سور ان بلس 2 بلس 2. مزيان. دونك هنا غادي نحسبو هاد لا ديفيرونس. دونك نحسبو دابا لا ديفيرونس اش كيساوي هادشي. دونك عندنا اي ان بلس 1 موان اي ان اش كيساوي. دونك ممكن دابا هنا نحيد لي بارونتيز وتغير الاشارات ديال ما بداخل الاقواس. دونك غتولي عندنا هنا موان ان، هاد البلس يولي موان، هي موان 1 سور 1 بلس 2 هي 3. دونك غتولي عندنا هنا ان بلس 3. تري بيان. مزيان. غنديرو هنا حيت هاد الموان مع الموان غيولي عندي بلس، غيولي عندي بلس. دونك غندير هنايا بلس بلس ان sur 2 sur n plus 2. مزيان. اش يولي عندي هنايا. دونك هنا اش غادي ندير؟ هنايا غادي نوحد المقامات، يعني غنضرب هذا في هذا زائد هذا في هذا على هذا في هذا. دونك غتولي عندي هي n plus 2 fois moins 1 moins n moins 1 plus. دونك اش غندير عاوتاني؟ غنضرب n فوا هذا بلس 3 بلس 3 سور. غنضرب دابا هذا في هذا غتعطيني n بلس 3 فوا n بلس 2. مزيان. اش غندير دابا؟ دابا غندير ديفلوبمون، غنضرب هذا في هذا وهذا في هذا وهكذا غادي نشر. دونك غتعطيني n فوا موان n هي موان n au carré. n fois moins 1 هي moins n. 2 في moins n هي moins 2n. مزيان. 2 fois moins 1 هي moins 2. مزيان. دابا غادي نشرح عاوتاني هادي n fois n هي n à la puissance 2. n fois 3 هي plus 3n. مزيان. لتحت ما عادش نشرب، غادي نخليه n plus 3 sur n plus 2. très bien. مزيان. اش عندي هنايا؟ هنا اش كيبان ليا؟ هنا جو بو سامبليفي باغ موان 2n او كاري هنا بلس n او كاري. دونك هادي ممكن تمشي، غتمشي ليا هادي مع هادي. اش يبقى ليا؟ غيبقى ليا دونك n moins n plus 3n هي اش؟ دونك moins n plus 3n هي 2n. مزيان. moins 2n moins 2 n plus 3 وهنا n plus 2. اشنو درت دابا؟ سامبليفيت بهادو حيدتهم. اش بقى ليا؟ حسبت دابا هي موان ان مع 3 ان هي 2 ان، ولا ممكن نحسبوا موان ان مع موان 2 ان هي موان 3 ان وبتمشي لنا 3 ان مع 3 ان بحال بحال. اذا هنايا نفس الشيء غتمشي ليا هاد 2 ان مع 2 ان. اش غتبقى ليا؟ هي موان 2 سور ان بلس 3 بلس 2. اشنو لقيت هنا؟ لقيت اشنو هي الاشاره ديال هذا الشيء؟ الاشاره ديالو شنو هو؟ دونك عندنا موان 2 سي ان نومبر نيجاتيف يعني عدد سالب. عندي ان بما انه ينتمي الى مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي هي ان فانه موجب. اذا ان موجب، 3 موجب، ان عاوتاني راه موجب، 2 موجب. دونك سالب على موجب هو عدد سالب. اذا كيدير هاد ليكسبرسيون سالبه اذا اصغر قطعا من صفر، يعني inférieur strictement inférieur à 0. دونك اش كيعني هذا؟ تيعني بان دونك ان بلس 1 موان ان
كي دايره اصغر قطعا من الصفر، يعني ستريكتومون انفيريور ا زيرو. دونك الا كانت انفيريور ا زيرو دونك هاد لا ديفيرونس الا كان صغر من الصفر فان هاد لا سويت هادي كيبقى تكون تناقص يعني ديكروسونت. مزيان غادي نكتبوا الجمله هادي. الوغ اي ان est une suite décroissante. يعني الا بغينا نبينو بواحد لا سويت بلا ديكروسونت ولا كروسونت كيخصنا اش؟ كيخصنا نحسبوا هاد لا ديفيرونس. الا كان اكبر من الصفر فان لا سويت كروسونت، كان اصغر من الصفر فان هاد لا سويت ديكروسونت، ولا كان يساوي الصفر فان هاد لا سويت سيت اون سويت كونستانت. دونك حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هاد لا بارتي هادي ديال لا مونوتوني ديال سويت، ونشوفكم ان شاء الله تعالى في درس اخر ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.